أحمد، خبر هائل وكبير يا عمري. Holy shit. It's happening dude. هذا ياسر صديقي قعدني من النوم بنص الليل بهاي الرسالة الصوتية على تليفوني، وأنا كلش بصعوبة أنام. هو يعني صحاني من النوم بس ما شرح شنو القصة بالرسالة الصوتية هاي. وبعد ما شفت الساعة شوية سبيته، ولا هو يعني أحباني، هو صديق عزيز، وقلت ما دام راحت النوم عليه خلي نشوف شنو القصة. فسألته يلا يا ستار احكي لي. ياسر اللي شفتوه بالصورة لابس هذا القاط الأرماني بيوم عرسه قبل شهرين، وساعة الأوميجا والمحبس الكارتير. حبيت أحط هاي الصورة لأنه حلوة. ياسر هذا مريض مال كريبتو، يعيش كريبتو. أنا كل ما أنحصر بمشكلة أو شغلة سؤال يكون عندي أول واحد أخابره هو، ونقعد نتناقش ونتجادل يعني كل واحد يكون عنده رأي بالموضوع. راح أخلي جوابه صوتي بعد دقائق، بس خلي نبدي الموضوع اليوم. موضوع الكريبتو كورنسي، العملة الرقمية، بفريقين، واحد يعتبره شيء وراح يختفي والناس حيخسرون فلوسهم، وفريق الثاني يقول لا هو المستقبل وراح يصعد بعد أكثر. All right, that sounds definitive. Bitcoin hit a new high today. I could care less what Bitcoin trades for, how it trades, why it trades, who trades it. If you're stupid enough to buy it, you'll pay the price for it one day. هذا سي او مال جي بي مورغان تشيس يقول إذا أنت تريد تصير غبي روح اشتري عملة رقمية كريبتو. جي بي مورغان تشيس بنك ومؤسسة استثمار ضخمة، البنك الأول في أمريكا، فلما مديرهم يحكي حكاية لازم ينتبهون عليه، مو خالي بلاش صاروا الأول بأمريكا. فكروا بيها بهاي الطريقة. شوفوا، أمريكا صار 6 شهور يحاولون يمررون حزمة دعم للشعب الأمريكي بسبب وباء كوفيد بقيمة 1.9 تريليون دولار. هم ما عندهم هاي الفلوس، وراح يعني طبعوها يروحون يداينون الفلوس. يعني مبلغ 2 تريليون رقم ضخم جدا جدا، وهذه الدولة ما تقدر تدبر هذا المبلغ، مو أي دولة، دولة أمريكا. جي بي مورغان عندهم أصول أكثر من 3 تريليون دولار أصول. بعد أنت تصور إيش قد ضخمة هاي المؤسسة المالية. مديرها هذا كان كلامه قبل 3-4 سنين يقول هاي العملة يعني ببساطة يقول احتيال هاي. بس أستاذ جيمي دايمن قبل شهرين سوى اشترى لما نزل البيتكوين، سوى باي ذا ديب. زين انت تقول منا هذا احتيال وبعدين تقول لا تروح تشتريه وتستثمر بيه، هذا تغيير كلش كبير. ومن منه سوى سلات الاستثمار لها علاقة بالبيتكوين، يمكن مو مباشرة عملات رقمية، بس مع شركات تتعامل مع البيتكوين والعملات الرقمية. يعني تقدر تقول نفس الشيء تقريبا. نفس الشيء سووه جولدمان ساكس اللي هي يعني مثل جي بي مورغان، عمرها أكثر من 150 سنة، بدأت تعرض المستثمرين فرص الاستثمار بالعملة الرقمية. فهذا تغيير كبير جدا في مؤسسات مالية ضخمة. بس لا، مو هذا الخبر اللي قعدني من النوم ياسر عليه. صبروا شوي وياي خلي أحكي لكم فد شغلة. خلينا نروح على منهم. كاثي وودز، إذا ما تتذكروا من هي تدير شركة استثمار ضخمة اسمها آرك انفست. اشتهرت لأنه استثمارات شركتها واستثماراتها لمستثمريها لعملائها صعدت كلش هواية، وحاليا تدير أكثر من أتصور 60 مليار دولار إذا مو أكثر. ومعروفة أنه ضحكوا عليها لما قالت أنه سهم تسلا حيوصل 4000 دولار، وهذا الشيء حصل. فلما صار هذا الشيء بدأوا يستمعوا لها وينتبهوا لها. What would happen if institutions decide that a 5% allocation to Bitcoin is appropriate? And if it does, and if it's, say, just with Bitcoin, and we've got that 5% allocation, somewhere in the 4 to 6% range, that if that were to happen and all institutions were going to do it, that would add somewhere between 400,000 and 500,000 to the Bitcoin price. هنا كاثي وود تقول إذا كل الشركات الكبيرة استثمروا فقط بين 4 و 6% من النقد اللي عندهم بالبيتكوين، يزيد سعر البيتكوين
إلى 400 أو 500 ألف دولار، يزيد عليه 400 500 ألف دولار. هذا الكلام قبل شقد؟ قبل 3 أشهر. بعد انت قيسها، يعني البيتكوين الوحدة توصل نص مليون دولار. فكرة البيتكوين هي حاليا مثل فكرة الذهب، طريقة لخزن الثروات، لأنه على الأقل آخر 18 سنين بيتكوين في صعود. بس مشكلتها شنو؟ إنه صحيح هي اسمها عملة، بس هي مو عملة تقدر تروح للسوق وتشتري بيها تليفون، تشتري بيها كمبيوتر، أو تشتري بيها ساندويتش، لأنه العملية هاي كلش معقدة. فهي لخزن الثروات حاليا. أوكي، عندك واحد مثل الملياردير مارك كيوبن قال أوكي تعالوا اشتروا من محلات نادي دالاس مافريك بالدوج كوين مثلا. هاي بس هذا نادي واحد. إيلون ماسك منك قال اشتروا سيارات التسلا بالبيتكوين. أوكي، يعني كم واحد حيشتري تسلا بالعالم، وكم واحد حيدفع بالبيتكوين؟ ايش قد راح يأثر هذا على سعر البيتكوين؟ بس بدينا نشوف شركات ضخمة مثل سكوير وتسلا، مايكرو سكيورتي اشتروا بيتكوين هواية. هاي بداية جيدة. أيضا رفعت سعر البيتكوين. كاثي وود تقول إذا الشركات تبدي تستثمر بالبيتكوين قيمتها تصعد. بس تركوا الشركات هذولا، الآن مرحلة جديدة. هاي المرحلة أتصور ممكن تكون أكبر من هاي الاستثمارات كلها اللي سووها هاي الشركات. أحمد، باي بال راح تنزل خدمة جديدة راح تخلي المستخدمين اللي عندها كلهم يقدرون يدفعون ويودعون عملات رقمية، بيتكوين، إيثيريوم، غيرها. يقدرون يروحون يشترون بيها كوفي، يشترون أي شيء، خدمات، سيرفيسز، شوبينج. تدري باي بال عندها أكثر من 300 مليون مستخدم وقريب ال 30 مليون شركة خدمية وتجارية. Adoption. This is adoption. ياسر تكلم عن باي بال اللي قالوا أوكي خلص ممكن عن طريقنا منها تستعمل العملات الرقمية للشراء. يعني الخبر الكبير هو أنه عبروا مرحلة الذهب وخزن الثروات. هذا كان قرار من فترة من باي بال، ما تكلموا عنه بالتفصيل والناس كانوا يمكن مشككين بالموضوع، بس الآن قرروا خلاص تقدر تروح تشتري من ماكدونالدز ساندويتش بيج ماك بالبيتكوين. باي بال مربوطة بعدة ملايين من المتاجر اللي تتعامل وياهم كل شيء. باي بال هو يعني هو مثل بنك على الانترنت تقريبا، ومؤسسة جدا ضخمة. تصور إيلون ماسك سواها. شركة فيزا أيضا أعلنت راح تستعمل العملة المقابلة كنقد للبيتكوين اللي يسموها USDC. إذا تريد تفهمها يعني لا تدوخ نفسك بيها، تصورها كأنه دولار رقمي، بس معناها يعني باختصار أنه فيزا راح تستعمل العملة الرقمية. كلكم تعرفون جد كبيرة فيزا، وين تستعمل؟ كل مكان بالعالم. يعني مختصر مفيد، تربط كارت الباي بال مالتك، حساب الباي بال مالتك وكارت الفيزا مالتك بالمحفظة الرقمية وتشتري. خلاص صارت شنو؟ صارت عملة كالفيات الدولار. تقولوا لي صحيح لو أنا غلطان؟ هذه الطفرة. بعد هذا الإعلان العملات الرقمية معظمها قيمتها صعدت. كل شيء ممكن يصير. ممكن أمريكا تقول نقرر ما نتعامل بالبيتكوين، أو دول كبرى أخرى تسوي نفس الشيء وينزل سعرها. بس هذا يعني إنه أمريكا وهاي الدول راح تكبد شركات مثل كل هاي الشركات الضخمة اللي ذكرتها، تكبدهم خسائر كبيرة ويتأثر الاقتصاد. فتتصورون يسوون هذا الشيء؟ بس باختصار أنتم حاليا دا تعيشون يعني وقت مثير، دا يصير تغيرات يعني كبيرة كلش. كل يوم أخبار جديدة تغير هواية أشياء. فأنت يهمك الموضوع إذا تفكر بالاستثمار، يعني تقدر مثلا تستعمل طريق جديد تراهن على العملة الرقمية اللي أكيد بيها هواية أشياء مرتبطة بيها، بس احتمال ربحها كبير وكذلك احتمال خسارة كبير. أو تستثمر بسهم شركة تنتج سيارات كهربائية تولد طاقة من الشمس، وتقدر تشوف أرباحهم، تقدر تشوف نجاحهم وفشلهم بشكل ملموس تشوفها. بالنهاية ماكو شيء سهل، ماكو شيء مضمون. لو كان هناك شيء مضمون للاستثمار وتقدر تزيد ثروتك ويصعد بدون ما يتأثر بالتضخم مثلا، الكل كان تستثمر به.
كل شيء بجزء من المجازفة. الكريبتو يسموه استثمار تخميني، في صعود ونزول يعني كبير حاليا. أسهم الشركات الكبرى أكثر ثباتا بشكل عام، أرباحها وخسائرها ممكن تكون أقل بس ثابتة. فأنت لازم تقرر. ما دام تكلمنا عن أسهم الشركات، خليني أتكلم بسرعة عن الشركة الراعية لقناتي من اليوم. من قبل 3 أشهر بدأت تجيني أني قناتكم طلبات رعاية، بس بصراحة ما كنت أقتنع بيهم. لو تكون شركة صغيرة أو شركة كبيرة كلش تريد تفرض علي هواية أشياء، بصراحة أنا ما أحب أحد يفرض علي أي شيء. ما أريد أحد يقول لي لازم تقول كذا وكذا. بس قبل شهر اتصلوا بي شركة إيفست وعرضوا علي التعاون والرعاية، وسألتهم شو تريدون مني بالضبط. قالوا من ريتشي. أنا استغربت، بس كانوا جدا متحمسين وعندهم ثقة بي، وما يقولوا لي تكلم عن هذا أو ذاك، وما فرضوا علي أي شروط. وهذا ما تلقاه بهواية شركات، يعني حسهم عندهم ثقة بنفسهم. بعدين رحت سجلت على المنصة، وعجبتني خصائصه لأنه يعني تحسه مصمم للعالم العربي. جربت خدمة العملاء، وأنا بالنسبة لي هذا كلش مهم، وكانوا جدا سريعين. قابلتهم أكثر من مرة، مهم أنا كنت أسألهم إذا كانوا يريدون شيء معين. لا إحنا عندنا ثقة بيك ومراقبيك فترة طويلة، ونشوف جمهورك ذكي ومثقف وما يحتاج هالقد نعلمه. فهاي نقطة يعني إلكم كمشاهدي هاي القناة، وأنا دائما أقول هذا الشيء. يعني جمهور قناتي يعني مميز، وبصراحة يعني أرقام يوتيوب، الأناليتكس مال يوتيوب تثبت لي هذا. ما أريد أقول لكم شلون. بالنهاية اتفقنا، فخلينا نشوف منو إيفست على السريع.